السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير والعافية والبركة. اليوم راح نسولف على الشحن. هواي ناس ما تعرف شنو الشحن وشلون الشحن من الصين وشلون استورد من الصين. انا راح اسولف اليوم على شركتي وعلى هواي شركات. الشركات بالصين تنقسم الى اقسام. اكو شركات شحن، مرصتكم انا رجلي توجعني، ممكن اسويها بهالطريقة. اكو شركات شحن اللي هي شنو؟ انت عندك بضاعة وتريد تشحنها، هذه يسموها شركات شحن. اكو شركات مثل ياسر بابا، لا تجاره. شنو ياسر بابا؟ ياسر بابا يشتري ويبيع. يعني انا حصلت شروه من المصنع اشتريها وابيعها. او مثلا مرات شو اسوي اني؟ اقص من المصانع بضاعه جديده، بضاعه نازله جديده، اقص 100 كرتون 50 كرتون 100 كرتون كذا كذا كذا، واجمعها واجيبها بالمخزن اصور عليها وابيعها. مرات اشتري شروات، يعني مثلا واحد باقي عنده حاويه، زبون دافع عربون ما استلم بضاعته، بضاعه مثلا خلينا نقول مختلطه، مثلا باقي عنده كذا كذا. هذا انا هسه اشتغل تجاره مو شحن. واكو شركات تشتغل شحن، واكو شركات تشتغل توفير حسب الطلب. توفير حسب الطلب شنو يعني؟ تجي انت للشركه، السلام عليكم انا عندي هذا المنتج اريد اشتري، فيقولوا لك اوكي هذا المنتج احنا نشتري لك اياه. اكو بهم يتعاملون على النسبه، اكثر شركه الشحن تتعامل على النسبه، انه هذه البضاعه بالصين بدولار ينطوك اياها بدولار، بس ياخذون منك نسبه شحن على حسب الدول. النسب تبدي من 3% الى 10% على حسب الدول. اكو دول 3% 5% على مبلغ البضاعه، يعني كل ما تشتري ب 100 دولار تعطيهم 5 دولارات. هذه اكو شركات شحن تشتغل هذه شركات الشحن تشتغل على حسب الطلب. احنا ما عندنا. سابقا كنت اشتغل هذا الشيء، بس تاذيت هواي. شلون تاذيت هواي؟ يعني كان عندي تقريبا شيء 30 موظف، كانت تجيني طلبات 99.9% وهميه. يعني يجي واحد يقول لك اريد مصنع، اريد ماكينه، اريد حاويه، الموظف يروح ويصرف وتعب وكذا وهاي، وبعدين يقول لك لا انا بس كانت فكره ببالي، يعني ما مو جات، او سعر البضاعه غالي او كذا او كذا او كذا. فبعدين وصلت لمرحله انه غيرت عملي، قمت اشتغل تجاره. يعني هسه يجيني انا مسيطر بضاعه، انا مالتي عندي هاي وبس. شنو؟ قمت اطور ازيد البضاعه اللي عندي، يعني ملابس، على حقائب، على مواد منزليه، على اجهزه، على كذا. فقمت ازيد تطور عندي العمل. فاكو شركات تشتغل شحن، شركه شحن. اكو شركات تشتغل حسب الطلب. اكو شركات مثل ياسر بابا تشتغل بهالطريقه هذه. تعالوا نجي على البضاعه. البضاعه شلون تنشحن وشلون يصير شرائها وشنو تفاصيلها؟ بالصين بصوره عامه اكو ناس تستخدم، تروح على موقع علي بابا الصيني. مرات يقولوا لي علي بابا الصيني موثوق مو موثوق. شوفوا، علي بابا الصيني هو مجرد منصه مثل الفيسبوك. الفيسبوك موثوق؟ انت تقول لي جاب الموضوع على الفيسبوك، يعني الفيسبوك بس منصه بيها ياسر بابا، بيها غيره، بيها غيره، بيها غيره. فما ممكن تقول لي منصه الفيسبوك البضاعه البيئه موثوقه، لا هذا مو صحيح. لان هي علي بابا بمصانع بداخله. اكو مصانع وهميه، اكو مصانع حقيقيه، اكو مصانع محترمه، اكو مصانع كذب، كل شيء اكو. اسولف لكم اليوم على بعض الاشخاص اللي قبل فتره اجاني واحد للصين محول مبلغ. والمشكله التحويل دائما انت يصير تحويلك داخل الصين. يعني احنا ما نشتغل شحن، بس الشركات اللي تشتغل شحن هم افضل خيار لك، وسيط بينك وبين الصيني. ليش؟ انت تنطي لهذا الشخص الوسيط، والوسيط يسوي عقد داخل الصين وينطي للصيني. لا سامح الله لو صارت مشكله، بضاعه مو نفسها، مو مطابقه، انت ممكن تداعي هذا وهذا الشخص يداعي الصيني. صحيح الموضوع مو سهل، بس قانونيا ممكن انت عندك ورقه يعني تثبت انت منطي مبلغ لهذا، والصيني عنده ورقه او حساب بنكي يثبت هو منطي لهذا. فهذا الشغله اللي انصح بيها. اما المصانع مباشره ممكن تتعامل وياهم لو كان المصنع موثوق 100%، انت او اصدقائك مجربينه، ممكن تحول له مباشره. لكن هم تصير مشاكل. يعني قبل فتره اجاني واحد ايضا هنا للصين قال لي ياسر دخيلك ودخيل الله ساعدني. قال انا مشتري بضاعه من مصنع، يقولون المصنع احنا وصلناها للمستودع مال الشخص الوسيط، لكن ما وصل. قلت له سهله. قال لي لا انا عندي مشكله، محول فلوس مباشره للمصنع، ما نقدر نتدخل بهذا الموضوع. ماكو وثيقه تثبت انه انت منطي فلوس داخل الصين، محول عن طريق البنكي من غير دوله. الصينيين ما يعترفون بهاي الشغله. من انت محول تحويل خارجي داخل الصين ما تعتبر هذه وثيقه بالحكومه الصينيه. الوثيقه اللي تعتمد عندنا فقط حسابك البنكي داخل الصين. من بنك البنك انا منطيك اليوم 100,000 دولار ما جبت لي البضاعه، تروح تشتكي عليه بالبنك. هاي شغله حلوه، تشتكي عليه ومحامي ويجيب ويدقق وهاي، وبعدين يشوفون التفاصيل.
يوم من المرات هذا واحد اجاني هنا خطيه ما قدرت اساعده، فراح هو للمصنع وشاف بعد ما اعرف حل موضوعه ما حل موضوعه، لعبوا عليه الصينيين وكذا وهاي. الصينيين بيهم يعني الاكثريه محترمين صراحه، يعني تعاملهم حلو وثقه الاكثريه، يعني اكثر الناس اللي التقيت بهم بالصين نظيفين تعاملهم حلو وما عندهم غش وكذا وهاي. بس اكو بكل قاعده اكو شواذ، اكو بيهم ناس مو زينين. المهم اكو واحد اشترى بضاعه من الانترنت من علي بابا، اشترى كفوف مال عمليات من العراق، تحياتي له. هذا حول لنا فلوس عن طريقنا وقال بعدين انتم انطوا لهذا المعمل. المهم احنا قبل لا ننطي المعمل بوقتها كان المعمل قريب علينا بمدينتنا، فدزيت اني موظف يشوف المصنع، فراح الموظف على العنوان لقى العنوان مجرد مستودع فارغ كل شيء ما بي، لا مصنع ولا شيء. طبعا هم مصورين فيديويات، وتشوف من تدخل على الانترنت تشوف شيء ضخم، فيديويات ولقاءات وما ادري شنو هاي، ما اعرف وهميه من غير شخص، شلون جابوها، جايبين كادر بفلوس يصورون. المهم فقلنا له يابا هيك وهيك، الشخص ضغط علي قال لي لا انت ما جاي تنطيهم. قلت له اكو شغله واحده انه ممكن نحول لهم الفلوس على مسؤوليتك. قال لي حول على مسؤوليتي. حولنا الفلوس، والله وصلت البضاعه كفوف، صورنا لها اياها البضاعه، قال شحنوها، شحنا البضاعه وصلت للعراق. ايش طلع المشكله؟ الكفوف بالداخل مالتها مثلا هو مكتوب عليه خلينا نقول 60 قطعه، بالداخل 20 قطعه. يعني لا اقول لكم ولا تقول لي الولد خسر خساره كلش كبيره. جينا احنا هنا بوقتها قال حولوا على مسؤوليتي، فما استلمنا عقد، ما قبل يسوي لنا المعمل عقد باللغه الصينيه. لو صار عقد باللغه الصينيه انه شركه ياسر بابا اشترت من شركه جونغ بونغ يونغ الصينيه، هذا عقد ماشي. هذا ماكو، هذا العقد ماكو، كل شيء ما تستفاد من الصينيين. بوقتها هو قال لا هم مسوي لي عقد باللغه الانجليزيه، عقد صار خارجي فما قدرنا نساعد احنا بغير شيء. جينا على المعمل اتصلنا ما ادري شنو، قال المعمل نكر، قال لا بضاعة مسلمها لكم وكاملة. صدق هو مسلمنا بضاعة كاملة بس شنو بداخلها ما صارت. واحد فد يوم من أحد الدول مو عراق غير الدولة اشترى حاوية كاملة، حاوية كاملة اشتراها طلعت بها كراتين فارغة. صحيح استلموا من عنده فلوس وصوروا له الحاوية وغلقوا الحاوية وباب الحاوية خلوا له بها كراتين فارغة على بضاعة تالفة هيك شيء. صحيح وصلته حاوية، فبالعلي بابا طلعت الشحنه، رقم الشحنه مشحونه وصلتهم كذا، فمن يشوفون الشحنه مشحونه الفلوس تدخل بحسابه كل شيء تمام. فهذا الموضوع لازم انت كلش تصير حريص بهذا الشغله. انا انصحكم مو لياسر بابا، روح لاي مكان خلي شركه وسط. انا ما اشتغل هاي الشغله، انا اشتغل بس بضاعتي. شركات الشحن تشتغل وسيط، فانت شوف لك واحد وسيط وتعامل وياه افضل ما تخسر فلوسك. لكن ما قلت لكم اكو مصانع محترمه ومضبوطه وممكن تتعامل وياها، بس بعض المصانع صراحه حتى احنا صارت ويانا مصنع تشتغل وياه بعدين يطلع واحد من الموظفين اللي كان يتعامل وياك ياخذ الفلوس ويبطل من المصنع وتجيب الحكومه وتجيب وهاي، فتصير قضيه كلش كبيره. فالاحسن تخلي لك وسيط، الوسيط ياخذ منك 3% 5% بس شغله كل زينه. هسه راح نجي نسولف على الشحن. شنو الشحن يعني؟ اشحن من الصين شنو يعني؟ كيف؟ انا اقول لك الشحن من الصين يعتمد على جميع دول العالم، يعتمد على شغلات وزن وحجم ونوع البضاعه. اكثر شيء هو تحتاجه وزن وحجم. نوع البضاعه تحتاجه بالجمرك فقط، بالجمارك. يعني بالجمارك من تدخل على دولتك توصل يقولوا لك شنو نوع البضاعه، تقدم بها ملف، هاي البضاعه جماركها 5000 دولار، هاي البضاعه جماركها 10000 دولار، هاي البضاعه جماركها 2000 دولار. لكن داخل الصين احنا كل الشغل اللي نشتغله حجم ووزن رسم. يعني هسه انا من يجي واحد اروح انا على ابو معمل اقول له هاي الشغله ايش قد سعرها، مباشره من اسال على السعر اساله على شغلتين: وزن البضاعه وحجم البضاعه. وزن البضاعه على مود اعرف انه ايش قد انا يصير عندي وزن بالحاويه، لان وزن الحاويه لازم فد ليميتد، يعني ما يتعدى الرقم كذا. خلينا نقول مثلا للعراق ما يتعدى 25 طن الى 28 طن، بعض الدول ما يتعدى 26 طن، يعني على حسب 25 طن 26 طن 27 طن، فلازم انت تحسب حساب بهالطريقه هاي. الحاويات بها هوايه انواع غير محدوده اصلا. اكو حاويات صغيره يسموها 28 سي بي ام، اكو حاويات يسموها 68 سي بي ام، واكو حاويات مفتوحه، اكو حاويات مبرده يعني تبريد بها يشحنون بها المواد الغذائيه، اكو حاويات تجي طويله جدا يخلون بها المواسير والبواري الطويله. اكثر حاويات تستخدم هي نوعين فقط، هذه اكثر حاويات
يعني احنا نشتغل بيها وغيرنا اكثر نوعين. النوع الاول يسمونه 20 قدم اللي هو 28 متر مكعب. الحاويات تنقاس بالمتر المكعب مو المتر المربع. النوع الثاني هو 68 متر مكعب. يعني هذه النوعين فقط اللي احنا نستخدمهم اكثر شيء. اذا كانت عندك بضاعة حديد او زجاج او شيء سائل وزن ثقيل او باودر، راح اي شيء ثقيل تاخذ الحاويات الصغيره اللي هي 20 قدم اللي يسموها 28 متر مكعب. واذا عندك بضاعه طبيعيه احذيه ملابس غيرها مثل البضاعه اللي نشتغل عليها مواد منزليه تحتاج الحاويه ل 68 متر مكعب. اكو 78 متر مكعب في حالات خاصه اذا عندك بضاعه خفيفه وحجمها كبير ممكن تاخذ 78 متر. لكن اكثر شيء انا اشتغل حاويات يعني من بدايه التجاره لحد الان تقريبا 90% الحاويات اللي شحنتها هي 68 متر مكعب. المتر المكعب شنو؟ الشحن ينحسب بهالطريقه هاي: طول بعرض بعمق. 3 قياسات. من تضرب هذا القياس هذا القياس هذا القياس من الضربه 3 راح يطلع عندك رقم. الرقم هذا احنا نسميه سي بي ام. السي بي ام هذا معناته ايش قد يشغل حيز بالحاويه. الحاويه 68 متر مكعب. راح يجي واحد يقول لي لا ياسر شلون متر مكعب؟ اي انا اقول لك معلوماتي متاكد منها 100%. الحاويات تنقاس بالمتر المكعب. عندك قياس كرتون الضربه طول بعرض بارتفاع، وبعدين راح يطلع عندك الرقم هذا تقسمه على مثلا 68 متر مكعب، تقسمه على 68 راح يبين عندك الحاويه كم كرتون تشيل من هذا المنتج. الموضوع جدا سهل. هذا هو كل ما في الشحن. لازم انت بس تعرف دائما الوزن والحجم على مود تعرف، وبعدها تبدي فتره الجمارك انت بعد على حسب دولتك. اكو دوله مثلا تستقبل هاي البضاعه، اكو دوله تستقبل، اكو دوله ما تستقبل، على حسب. مثلا عندنا السعوديه احنا ما نقدر نشحن لها عطور لان قانون العطور له قانون مال جمارك مختلف، فلازم انت تسوي قائمه تندر وتسوي ملف وتدزه للجمارك حتى يوافقون حتى كذا كذا كذا. عندك فلسطين مثلا ما يدخل لها اي شيء ينشبك بالكهرباء الا بقوانين جدا مزعجه. بالنسبه لفلسطين الا قوانين، اي شيء يجي بالكهرباء لازم قوانين، بينما عندك عطور احذيه ملابس شيء طبيعيه. فهذا هو كل ما يخص الشحن. لازم انت تعرف الشحن انه اذا تريد تتعامل مع شركه صينيه لازم تخلي وسيط وتكون على حذر، لان اكو وهميه شركات واكو شركات حقيقيه. فدائما خلي وسيط افضل. الوسيط ياخذ منك 3% 5%، لكن انت مرتاح. طبعا سابقا كانت الناس كلها تجي للصين كان السفر سهل، بس هسه السفر صعب، فحاليا كله عن طريق شركات الشحن او عن طريق الصينيين. وان شاء الله هذا الفيديو فاتكم، وهذا كل شيء ما يخص الشحن. والسلام عليكم ورحمه الله.